السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار حبيباتي الغاليات، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبالعافية يا رب. وقبل ما نبدأ على بركة الله اليوم خلونا نصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. صلوا عليه يا البنات. حبيبتي، جيت اليوم وجبت لكم كما نقولوا فيديو مختلف شوية على الفيديوهات الباقية، وهي شحال نحسب حق الخياطة. كاين ياسر ناس طلبوا مني طريقة حساب حق الخياطة، يعني شحال نحسب حق العمل نتاعي، قندورة، فلا كذا كذا كذا. هكا البنات، شوفي حنونتي حبيبتي الغالية، إذا غابت لك احسبي حق السلعة في 2، راح تخرجي تمام الثمن، plus إذا فيها خرجة تعب سخانة حاشاكم عرق التعب هذاك زيدي حق تعبك عادي حقك. وقبل ما نعطيكم حق الخياطة في الجبب، البدعيات، الدراوس، الذراوات، القفاطن، طقم الرضع إلى آخره، راح نقول لكم 2 نقاط ولا 3 مهمين ياسر ياسر ياسر. وهي أول حاجة، إذا خدمتي الخياطة بلا finition، يعني surjus و la toile والحديد وكذا وكذا، هذه رايحة تكون دايما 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 زايدة عن اللي تفوتي بالماشينة برك وتحددي. هذه من الاخر، ما نكذبوش على بعضنا، حقك وتعبك فوق الجميع. نقطة إلى السطر. هذه النقطة. النصيحة الثانية أو المعلومة الثانية أو الإفادة الثانية، خدمي على la qualité مش على الكثرة. الخدمة يا أختي يا حبيبتي المتحوفة تدوم، وراح توصلي بها لأبعد الحدود بإذن الله. هذه ثاني نقطة. علاه؟ كي تخدمي الخدمة المتحوفة وال qualité واش راح تستافدي؟ تستافدي الإتقان، تستافدي التطور. انت في حد ذاتك تلقاي روحك اكي تمشي الى الامام، اكي غير تتعلمي، اكي غير تطوري في الذات ديالك déjà. هذه باش نكونوا. النقطة الثالثة، هذوك الزبونات اللي لقيتها أقل في الحانوت الفلاني ولقيتها ب50,000 عند الفلاني، إياك ثم إياك ثم إياك تنقصي من حقك على جال هذه الجملة بعد، على النقطة هذه بعد. اضربيها بضحكة باردة معاها وجاوبيها est-ce que نفس الإتقان. شوفي، روحي شوفي إلى نفس القماش، جودة القماش هي بعد تجاوبك. ورانا ماشي حاجة مخبية ولا سرية، راكم شفتوا الخدمة تاع البرة، الرقبة معوجة، الكفة من تحت مكمشة، الخياطة تاع الجنب مش محددة، وزيد لك المرض الكبير، المرض الكبير وين هو؟ القندورة حمراء، القندورة خضراء، ويخيطوه لك قماش بيض يشعشع حتى على 5 كيلومتر، تجي تحطيها لي مع خدمتي ما تصلحش، ما نقصلكش، وروحي اشري. عجبتك تاع 50,000 في الحانوت، علاه جيتيني يا خويتي؟ ما تجيش، روحي اشري تاع 50,000. ما تروحش حنونة، والله ما تروح، ما تروحش، ما تحتاجش العفن هذاك، الديشي هذاك، الشلاطيط هذيك ما تحتاجهمش. هذه نصيحة من الاخر. وحطي في البال خدمة ال détail مش نفس السومة، حتى ولو نفس الإتقان، وحدة تخدم détail مش نفسها السومة تاع الجملة، عندها عوامل الجملة تخليها ناقصة على تاع ال détail من الاخر، حتى ولو تكون متقونة. إذا بغيتي تخدمي صوالح الجملة راح تدخل فيها. كما نقولوا القماش تاع جملة يكون ناقص. مثلا طراشن يتباعوا برا 24,000، نعطيك مثال، أنا نخدمهم 4 ب18,000 ونسبقهم ب la finition، الله الله، على خاطر la finition برا zéro. هكذا سلعتي تتباع ونكسب الزباين وتمشي لي سلعتي تاع الجملة من الآخر. كذلك مع جباب الصيف، مع جباب العيد، مع المواسم هذوما كيما طبليات الدخول المدرسي بإذن الله وغيرها من المشاريع. نرجعوا للأسعار تاع الخياطة. أنا مريضة في حالة البنات سامحوني. الأوس تاع بلاصة بلاستيك سير 30,000 هكا، نتاع كفة 20,000، أوس deux places 40,000 بلاستيك، كفة 35,000، المخد العادية 15,000 هي والدخيلة نتاع مش هي والدخيلة يعني 15,000، يعني كيف كيف سواء مخدة ولا الدخيلة. نتاع مخدة هذيك نتاع ديريها لي بالبابيو السعودي وديريها لي بال cordon المغربي، ونحب المخدة تشبه للمصري، راكم تعرفوا هذاك الشكل تاع الزبائن، من 25,000 وطلع. كذلك ال couette بلا تطراح 60,000، بالتطراح هدية تاع بلاصة بالتطراح 100,000 هكا. كذلك ال cache-couette، يعني ياسر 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 طلبوني على ال cache-couette تلمو تخدم صح، هذيك الشكارة 50,000، يعني مش فيها خدمة يعني ياسر ياسر. كذلك ال cache-canapé هو تاع بلاصة، ال cache-canapé مع زوج مخاد simple خلاص 50,000، فيه شوية نزيد شوية، فيه ياسر نزيد ياسر من الأخر هكا. كذلك طقم الرضع، خدمته أنا كلش عليا، كلش عليا 400,000، فيه normalement 8 قطع ولا. جابت لي هي وقالت لي خدم لي غير كذا وغير كذا. مثلا المخدة ال simple 15,000، تاع الرضاعة 70,000، تاع الغيمة 40,000، الأوسود والدراء أوس 80,000 وإلى آخره. كذلك عفوا، كذلك ال cache-couette، قلنا 50,000، عفوا هضرناها، عفوا. نجو لقنادر الدار والبدعيات والربا. هذه شوف قنادر الدار، البدعيات، الربا هي مصطلحات من نفس الحاجة، اللهجة تختلف من ولاية لأخرى، سموها كما بغيتو. إذا صيافي غير التوقاف برك، يعني بلا أكمام، يعني فرفوري قصيرة 60,000. صيافي وفيها قالوا خفوا في ظروفي 80,000، يعني هذاك القالوا اللي تاع 6000 تاع يفوت بالماشينة مش تاع البرا والخيط 80,000. فيها قصة فرنسيسة وخدمة 120، اللي بالقصة وفيها كشكاشة وفيها 150. عراسي يعني قماش عراسي، والقالوا لازم تستخدم ويتعاود باليد، وفيها تعب من 200,000 وطلع. ودايما يا حبيبتي نقولها ونعاودها دائما دائما دائما، أنت قيسي أنت تعبك في الخدمة من الأخر. أسواري corsage من 500 وطلع. كذلك ما ننساش القطيفة، التوقاف ال simple خلاص 120، وقد ما تطلع نطلع. نتاع الصغارات simple. من 50 إلى 80 ألف. سواري فيها كشكشة وفيها طبقات وفيها doublure و 150 ونطلع. قفطان simple 150، فيه خدمة، فيه les perles، فيه و 250 ألف وطلع. هادوما الأسعار تاع وحدة مبتدئة. كذلك نقطة مهمة وتجينا ياسر même احنا الخياطات تاع الكفة. جارتي شرات قندورة، جاتها طويلة، جاتها عريضة. قندورة تاع الكتان، قص برك وعطسة 15,000، قطيفة 25,000، بالسورجي 20,000، القطيفة ب30,000، ال cloche وال double cloche 35,000، تنقاس من الجنب مع الكفة بالسورجي 45,000، بلاش 40,000، تنقاس السروال في الطول 25,000، تنقاس الطول والعرض 45,000. ونزيد نقولها ونعاودها، انت هي اللي تقدري تحسبي حق يدك بالضبط. هذه الاسعار راهي تختلف من خياطة لخياطه، من ولاية لولايه، من village صغير ل village كبير او قلب الولايه. هكا انت قيمي تعبك، ما تدي حق الناس وتدخلي في اطار الحرام، ومال الحرام يروح في الظلام. وكي اخيتي اكي توكلي في وليداتك، تشري لوليداتك، تشري في ماعنك، تشري في قشك، تدخليش الحرام لدارك. ديري قانون: ما ناكل حق الناس ما ياكلوا لي حقي. من الاخر، بالضمير هك. وكذلك انت قيمي تعبك، ما تديش حق الناس وما تخليهمش يستغلوك، خاصة ونقولها بكل صراحة، la famille نتاعك، سواء من جهة الأم ولا من جهة الأب، الخالة والعمة وبنت العم وبنت الأخ والأخت اللي تكون لاباس باها، نخيط لها normal الصوارده وتعبي أو دي. شوف، حنايا نعطيها لكم صراحة، نساعد لوجه الله إنسان ما عندوش. الخير باهي والصدقة باهية، أمي باش يستغلوني، تجيني عمتي تجيب لي قنادر العراس اللي يتخدموا الله الله عند خياطة، تعطي لها 500 و600، وكي تجيني أنا تضحك عليا ب100,000 تاع أني عمتك. لا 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 لا، لا. صحتي ما فيهاش عمتي وخويا وعمي وجدي، ولا تعطيني 50,000 حق ما على باليش كيفاه يسموها، وتجيني مروحة مدية شكارة تاع قنادرها تاع يجوها أكثر من مليون. علاه خويتي؟ لا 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 لا، لا. ما نخدمش مع la famille هذوما اللي يستغلوني. اعطيني حق خويتي، من الاخر ما نخدمش. قال مشغولة. شوفي، جاتك العمة، الخالة، الجارة، هذوما اللي تحشمي منهم وعلى بالك بلي ما يمدولكش حقك. عندي ياسر خدمة، ليكيديهم من الاخر على صحتي، ليكيديهم على صحتك، على خاطر الخياطة يا غالية يا حبيبتي عدوة الجسد نتاعك، عدوة عينيك، ونهار تطيح صحتك او واحد ما يرجعها لك. ونقولها ونعاودها دائما، اذا كنت في بداية طريقك في الخياطة ما تعتمديش على اسعار الخياطات المحترفات المشهورات. انا شخصيا اني ما مديتلكش اسعار اللي نخدم بهم دركا. علاه؟ نهار توصلي للاتقان، للشهرة، لا لا لا، الكفاءة، حطي الاسعار خير من تاعي وتاع فلانة وتاع فلانة اذا بغيتي، من الاخر. وكما قلت لكم، المكان، الاتقان والشهرة، وكاين عوامل اخرى راهم يتحكموا في الاسعار. village صغير مش كيما قلب الولايه. هكا البنات، انا حطيت لكم اسعار تاع مبتدئات وكيفاش بديت مشواري مع الاسعار. نتوما تاني ما تبخلونيش في التعليقات، قولوا لي اذا شفتوا هذوما الاسعار الغاليه. الاسعار اللي حطيتهم غالية ولا رخيصه. اني نهضر مع المبتدئات الخياطات، ما كان لا تجي تقولي 60، شكون مازال يخدم ب60 وشكون مازال يخدم ب40 وشكون مازال يخدم ب80. على خاطر لو كانت تخدم الحاجة تاع 120 والاخر ما يجوهاش، ما راحش تشق طريقها، ما راحش تتطور، ما راحش تخدم من الاخر. وما تبخلوش عليا حبيباتي الغاليات ب like جميل جدا كيما نتوما، ما تبخلوش عليا بتعليقاتكم فضلا وليس امرا. كذلك قولوا لي est-ce que نكملوا في هذوما الامور تاع المشاريع ونهضروا هكا على صوالح ونصائح تاع خياطة، او نديروا باترونات تاع قناضر راهم ماشيين دركا ولا راهم خارجين tendance، ولا تحوسوا تخيطوا قناضر. عفوا راني في حاله. انا اترككم الان في رعاية الله وحفظه، نقول لكم ان شاء الله نخليكم على خير وبخير، نقول لكم سلام.